وبه نستعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الحفلة الموقر، حضرات الحكم وإخوة الأحبة، أريد أن أقدم أمامكم كلمات عديدة حول الموضوع أهمية الصلاة ومكانتها في الإسلام. أيها الإخوة الأحبة، إن للعبادة في الإسلام مكانة مرموقة ومنزلة رفيعة لا يستهان بقيمتها ولا تغمض العيون عنها، لأنها هي المظهر الحقيقي الملموس لخضوع العبد لربه عز وجل والاستسلام أمامه. الصلاة هي الركن الثاني بعد الشهادتين، فهي أعظم الأركان الأربع وأرفعها شأنا، إذ هي سكينة النفس وطهارة الروح ومظهر العلاقة الحقيقية بين الخالق والمخلوق، وبين العبد والمعبود، والقوي والضعيف، والغني والفقير. فالناس يكونون في أصدق أحوالهم وأصح موقفهم وأزكى أوقاتهم عندما يقفون خشوعا بين يدي ربهم ويؤدون حقه ويرجون رفته ويطلبون هداه ويبدون خضوعهم المطلق له وحاجتهم الدائمة إليه. والمؤمنون مكلفون في الغدو والآصال من قبل طلوع الشمس وبعد غروبها أن يجتمعوا في مكان واحد ويقوموا في صف واحد ويتلوا كتاب الله وقوفا ويسبحوا بحمده ركعا وسجودا ويسلموا على نبيه جلوسا وقعودا. وفي هذه الأعمال المباركة هم يشعرون بما ينبغي لله من طاعة وتوقير، وما يجب أن تكون عليه نفوسهم من طهر وصفات. أيها الحاضرون الكرام، إن للعبادة في الإسلام منزلة لا تعدلها أية عبادة أخرى، فهي عماد الدين الذي لا يقوم إلا به، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. وهي أفضل ما أوجبه الله تعالى من العبادات، وهي أفضل ما يحاسب عليه العبد، وهي آخر وصية وصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته عند مفارقة الدنيا والتحاقه بالرفيق الأعلى. يقول وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. وهذه الحقيقة ليست خافية على أحد منا، أن الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ ما دامت روحه في جسده، فلا يجوز له أن يتكاسل أو يتغافل عنها أو يفرطوا فيها. حتى المقاتلين في الوغى مكلفون بالصلاة، فلا يجوز لهم أن يشغلوا عنها أو يزجوا أوقاتهم في غيرها. فقال جل شأنه: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ولا شك أن الصلاة هي التي تنزع ماديات الحياة
وألامها عن النفس وتوجهها إلى الله بالذكر والدعاء والزراعة والخضوع لكبريائه وعظمته. أيها الحاضرون الكرام، ولا شك أن الصلاة هي التي تنزع ماديات الحياة وألامها عن النفس وتوجهها إلى الله بالذكر والدعاء والزراعة والخضوع لكبريائه وعظمته. ومن صلاة الجماعة تقوى الروابط الاجتماعية وتشتد العلاقات والصلات بين كل إنسان وتنمو روح المساواة الحقيقية ويبرز التضامن الإسلامي بين غني وفقير وبين وزير ورفيع وصغير وكبير. أيها الحاضرون الكرام، إن من فوائد الصلاة أنها تمحو الذنوب والسيئات التي يقترفها العبد، كما قال عز وجل: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ومنها أنها مجبرة الرزق ومدفعة الفقر، كما قال الله تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. فحافظوا أيها الإخوان على الصلوات الخمس ولا تكاسلوا عنها ولا تغافلوا ولا تتركوها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. أكتفي بهذه الكلمات.